طب نسمع حاجة بقى من الغنى القديم. قادر تندمني على الأيام، على عمري ضيعته على الأوهام. قادر تندمني على الأيام، على عمري ضيعته على الأوهام. يعني تظلمني. ايه ده؟ ايه ده؟ وحش ولا ايه؟ مين ده؟ انا ما اعرفوش. مين ده يا ابني اللي انت بتغني له ده؟ ايه ده؟ دي رائعة من روائع الأستاذ محمد محي الدين أبو العز. دي حضرتك عاملة أعلى إيرادات في المهندسين. اسال شهاب ولا انت ما بتنزلش؟